دلالة وتفسير حلم الموج العالي أو البحر الهائج في العالم الروحي. السلام عليكم وأسعد الله أوقاتكم بألف خير، وأهلا ومرحبا بكل المشتركين الكرام. أجدد الترحاب بحضراتكم في هذا الفيديو الذي إن شاء الله سوف يكون عبارة عن درس نتحدث فيه عن بعض العلامات الروحية أو بعض الأحلام الروحية التي يراها الكثير من الناس ويتساءلون عن دلالتها وتفسيرها في العالم الروحي. فالكثير من الإخوة والأخوات قد رأوا في منامهم حلم الموج العالي أو الموج المرتفع، أو رأوا البحر الهائج، يعني كأن البحر يهيج عليهم. ويتساءل الكثير من الإخوة والأخوات عن دلالة هذا الأمر في العالم الروحي. وكما لا يخفى عليكم إخوتي الكرام أن الحلم أو الأحلام بشكل عام لها ارتباط وطيد بالعالم الروحي، ولها تفسيرات عدة، ولا يمكن أبدا أن نقول أن هذا التفسير الذي سنضعه في هذا الفيديو يعني لكل الناس الذين يرون الموج العالي أو البحر الهائج في منامهم، لأن هذا التفسير هو مقتصر عن العالم الروحي، أي أن هذه الحالات التي نخصها بالذكر في هذا الفيديو والتي رأت هذا الحلم هي الحالات التي تعاني من بعض أعراض المرض الروحي، وليست الحالات السليمة أو العادية التي لا تشتكي من أي إصابة روحية، لأن تفسير الأحلام يتوقف على الكثير من العوامل المهمة، وهذه العوامل هي الأساس الذي ينبغي عليه أن يعبر عليه، أن يعتمد عليه هذا المفسر من أجل تفسير حلم ما. فالإنسان الغني ليس هو الفقير، والإنسان الذي يعني عنده علم ودراية ليس هو الإنسان الجاهل أو العامي، لأن الناس تختلف، والحلم قد يكون واحد ولكن التفسيرات قد تكون عدة. بالتالي إذا رأيت هذا الحلم في منامك وكنت تشتكي من بعض الأعراض الروحية أو الأمراض الروحية، فكن على يقين أن هذا التفسير يهمك، وأن تفسير هذا الحلم بالنسبة لك لا يخرج عن هذه الاحتمالات التي سأذكرها في هذا الفيديو. فمرحبا بكم. فأولا سنذكر التفسير، ثم ثانيا سنذكر الإرشادات التي ينبغي على الإنسان الذي يرى هذا الحلم أن يأخذ بها، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير. أولا تفسير الحلم يعني بالموج العالي أو البحر الهائج، فهو بشكل عام يشير إلى مسألة مهمة، وهي الابتلاء أو الحظ العاثر. يعني الإنسان الذي يرى في منامه هذا الحلم ويتكرر عليه بشكل دائم، فهذا الإنسان يكون أولا يعني يعاني من حظ عاثر في حياته، أي أنه لا يصل إلى طموحاته أو يصل إليها بشق الأنفس، أو أن هذا الإنسان يعاني من ابتلاء، أو أنه سوف يعاني من ابتلاء ما، لأن رؤية الموج المرتفع ليست بالرؤية الحسنة عند الإنسان، لأن الموج العالي يكون الغرض منه الخطر، لأن الموج العالي فيه تخويف، لأن الموج العالي فيه تهويل وفيه يعني إضعاف لذلك الإنسان الذي يراه في منامه. فإما هذا ابتلاء يعني، والابتلاء يختلف باختلاف العوامل، وإما حظ عاثر. وكذلك مسألة الحظ فهي تعتبر ابتلاء، لأن الله سبحانه وتعالى قال: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. فالحظ العاثر يكون في رزق أو في وظيفة أو في عمل، وقس على ذلك، فهو كذلك يعتبر من الابتلاءات. أما الأمر الثاني أو التفسير الثاني لهذا الأمر، وهو الذي يخصنا نحن في العالم الروحي، وهو ارتباط هذا الحلم بالإصابة الروحية. وارتباطها بالإصابة الروحية له بعض العلامات التي تؤكد إصابة هذا الإنسان، وهي إما إصابة سحر أو عين أو حسد أو إصابة بالمس الشيطاني.
وهذا الإنسان يرى الموجة العالي أو البحر الهائج يعني من بعيد. إن كان يراه من بعيد فأكيد أن الإنسان لم يصب يعني بعد بهذه الابتلاءات أو بهذه الأمراض الروحية، وإنما تكون بعيدة عنه، وأن الله عز وجل ينبهه إلى مسألة تحصين ذاته وإلى مسألة يعني أخذ يعني طريق المستقيم حتى لا يصاب بأذى. أما إذا كان الإنسان يرى الموج العالي أو البحر الهائج، وكان هذا الموج يعني يأخذ هذا الإنسان أو يحاول السقوط عليه، فأكيد أن هذا الإنسان يتخبط في أصناف الأمراض الروحية، يا إما هذه الأصناف يا إما من السحر أو العين والحسد، ويا إما من المس الشيطاني. المهم أن هذا الإنسان يعاني من بعض التعطيلات أو من بعض العوارض التي تحول بينه وبين طموحاته وبين تحقيق ذاته في حياته بشكل عام. أما التفسير الثالث لهذا الأمر وهو يشير إلى قوة الإصابة الروحية، فحتى وإن وجدت فأكيد أن الإنسان الذي يغرق بسبب الموج العالي أو المرتفع أو يغرق فيه أو يحس أن يعني يرى في منامه أن هذا الموج يعني أخذه معه، أو مثلا مثل التسونامي ضرب مثلا وأخذ هذا الإنسان معه، فهذا يشير إلى قوة تلك الابتلاءات أو ذلك الحظ العاثر، أو إلى قوة تلك الإصابة الروحية التي يعاني منها هذا الإنسان. وهذه الإصابة الروحية فهي إما سحر قوي، وإما عين وحسد قويين، وإما إصابة بالمس، ويكون تكون هذه الإصابة إصابة قوية ومستعصية عن العلاج. ولكن يعني رغم كل هذا الأمر فأكيد أن باب الأمل وباب التفاؤل دائما موجود، ولا يعني أن الإنسان يرى في أحلامه هذه الأمور فهذا لن يعالج، بالعكس فكل شيء له حل وكل مرض له حل، فقط على الإنسان أن يبحث عن حلول ناجعة ومناسبة حتى يعني يتعالج ويمر من هذه الأزمات بأسرع وقت ممكن. ولا يمكن أبدا لكل مصاب بمرض روحي أن يترك نفسه للأقدار ويقول لك يعني هذا قدر الله وسنقف هكذا حتى يرفع الله هذا البلاء، لأن الله عز وجل دعاك إلى الاستشفاء وإلى طلب العلاج وإلى العمل بالأسباب، فلو لم تكن الأسباب يعني مؤثرة ما كان الله سبحانه وتعالى ليأمر بها. فكثير يعني من القصص القرآنية التي تشير إلى مسألة الأخذ بالأسباب، فكانوا يعني هؤلاء يعني الأنبياء أو الصالحين كان الله عز وجل قد يفعل لهم بعض الأشياء بسرعة، ولكن الله عز وجل دعاهم إلى الأخذ بالأسباب. ومنهم نبي الله أيوب عندما يعني اشتد عليه المرض فجاء الفرج، فقال قال الله عز وجل له اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب، فلما ضرب برجله يعني صعد الماء، فكان هذا من الأسباب. وقوة الله وإرادة الله يعني كان الله سبحانه وتعالى قادر على أن يعني يعمل يعني يخرج هذه العين دون أن يأخذ بالأسباب المادية الضعيفة من البشر، ولكن الله عز وجل يحب أن يرى الأخذ بالأسباب من عباده. وكذلك مريم عليها السلام فقال لها الله سبحانه وتعالى هزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. وهذا الاهتزاز كان الله عز وجل يرسل ريحا أو يرسل أشياء، ولكن الله عز وجل يحب أن يرى من عبده الأخذ بالأسباب والبذل والعطاء والاجتهاد. لذلك فعليكم إخوتي الكرام ألا يعني تستسلموا إلى أي شيء كيفما كان نوعه، فالإنسان يقاوم في حياته ولا يقف عن المقاومة إلا إذا مات. وأسأل الله عز وجل أن يحفظكم وأن يشفيكم وأن يوفقكم. إذا فما هي الإرشادات التي ينبغي عليكم أن تلتزموا بها إذا كنتم ترون هذا الحلم وكانت عندكم بعض الإصابات الروحية؟ أولا تشخيص الحالة بشكل روحي.
فعليك أولا أن تعرض نفسك على راقي أو معالج يشخص حالتك بشكل دقيق حتى يعرف نوع الإصابة التي تعاني منها، إما سحرا أو عينا وحسد أو إصابة مس شيطاني. الأمر الثاني وهو الالتزام بالصلاة وبالعبادات، فهذا الأمر هو الأساس في العلاج وهو الأساس الروحي الذي نبني عليه العلاجات الروحية. فالإنسان المؤمن فأكيد أنه سيصل إلى الشفاء وإلى العلاج. قال الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. فالإنسان عليه أن يكون مؤمنا حتى يكون كلام الله سبحانه وتعالى عليه الشفاء ويقع عليه دواء بإذن الله سبحانه وتعالى. أما الأمر الثالث أو الإرشادات الثالثة وهي الرقية والعلاج، فالإنسان يأخذ بعد التشخيص يعني لحالته يأخذ بالرقية المناسبة لعلاج حالته، ثم بعد ذلك يأخذ ببرنامج علاجي ملموس كتلك الاغتسالات التي تكلمنا عنها في فيديوهات سابقة، أو مثلا بخور أو مثلا حجامة، وقس على ذلك من هذه الأمور. ثم الأمر الرابع وهو الدعاء، فالله عز وجل قال: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. فالإنسان يدعو الله سبحانه وتعالى بقلب صادق موقن بالإجابة، لأن الله عز وجل إن دعوته فأكيد أنه سيستجيب لك ويسمعك، حتى وإن لم يتحقق أمرك في الدنيا، فهذا يا إما يكون فيه دفع بلاء قادم إليك أو يدخرها الله سبحانه وتعالى لك في الآخرة. ثم الأمر الآخر وهو أمر مهم جدا وهو فعل الصدقة، فالصدقة يعني برهان ودليل على قوة الإيمان للشخص، والصدقة يعني تغير القدر، يعني حتى وإن كان الإنسان يعني مقدر له مصيبة ما وتصدق، فالله سبحانه وتعالى قد يغير عنه بهذه الصدقة تلك المصيبة أو الفاجعة التي تصيبه. والصدقة كذلك يعني من الأمور التي تفرج الهم والغم وتيسر الأمور. فإن كنت مريضا أو تعاني من تعطيلات أو عكوسات أو أي شيء، فعليك أن تأخذ بالصدقة وتلتزم بها قدر الاستطاعة وقدر المستطاع. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعكم بما نقدم. بهذا إخوتي الكرام نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. أرجو منكم أن لا تبخلوا علينا بالضغط على زر الإعجاب لهذا الفيديو، وأن تشتركوا في قناتنا وتفعلوا زر الجرس، وأرجو منكم كذلك أن تعلقوا أسفل هذا الفيديو بأي تعليق تؤجرون عليه. وإن كان سؤال في العالم الروحي سأكون شاكرا لكم، لأن هذا السؤال مصدر إلهام لنا وقد يكون عنوانا لدرسنا القادم. هذا وما كان من توفيق فمن الله، وما كان من خطأ أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.